طبعا صورته اهي يا كلب. انا وكيتني بركبه. السلام عليكم ازيكم فرعنا عاملين ايه؟ طبعا النهارده فيديو جديد. طبعا لو ما شفتني يا ريت طبعا تشترك في القناه عشان ابقى جميله. طبعا واهم شيء يا اخواتي صلاه على النبي. طبعا يا اخواتي يعني ايه، انا الفيديو ده كنت عاوز اعمله من بدري بس كل شويه اقول يا ابني لم وعيب يرجع، بس والله انتوا ايه اللي بتجروني. وبيني وبينكم برضو مش احسن مننا اللي يلموا مشاهدات على قفانا. يعني العبد في الا الله كده كده هاخد فلوس. شباب انتوا هتطلعوا تكلموا علينا، انا هطلع اعمل عليكم كل يوم فيديو وبرضه هاخد فلوس. يعني في الحالتين كسبان. بس طبعا قبل اي شيء عاوز اتابع السسبنس اول باول. هيلاقي الانسان بتاعه على الشاشه، يروح هناك يعمل فول ينزل حاجات هناك. بص اكشن. واهم شيء بالصلاه على الحبيب طبعا على النبي. النهارده الجمعه صوم طيبين طبعا. يعني يوم الجمعه بالنسبه لنا احنا اخواتنا المسلمين كله في ترندين. انا عرفت من 24 ساعه في ال 24 ساعه لما افتح اي منصه اقول زي شبه الخبوط. طبعا اخونا في الله بتاع مطعم صبحي كابر ده يقول لي ده وده يقول لي ده وده يقول لي ده وده يقول لي ده. اكيد برضه انتوا فاهمين الحوار يعني. وبرضه بيتكلموا في ارقام. الشباب اللي زينا كده تخش من الودن دي تفوت من الودن الثانيه 200 مليون وده ومش ده وكان وسحب الهوت لاين ومش الهوت لاين والكلام ده. يا باشا انا طبيعي انا عشان ابيع من سنه يبقى في عقود في محاميين ولا انا جايب بتاع جوافه ولا ايه الدنيا ده اولا. وثانيا كل طالع يركب ايه يعني بيشغلوا بعض. لما هي ملهاش انا شغال في السوشيال الاثنين شغالين كده قدام بعض. ده بيدب كده يا باشا. انت بعت وما خدتش باقي فلوسك، يعني انت بعت وليك حق ما خدتش باقي فلوسك. معاك حاجات العقود اللي انت ماضيها اي محامي جنيه هيجيب لك طبيعي طالما فيهم في اثباتات. والتانيين بس صراحه ربنا يعني انا من كلام الناس اللي قدامه وكلام الناس اللي قدامه ناس محترمه. يعني لهم كذا حاجه ناس محترمه. المهم يعني انا مش فاضي ايه طبعا اللي ليه حق طبعا كده كده ايه ده هياخدوا. كل الحالات هياخدوا طالما هو طالع. الراجل بيحارب طبعا برضه ايه اكيد شاء عمره. في الحالتين انا لو لاقي عند حد مستموت له. المهم بالصلاه على الحبيب. دلوقتي كان في بورس لسه شايفه امبارح بيقولوا ايه نضرب السد. طبعا الموضوع ده بقاله 3 4 ايام كل شويه يجي لي. هم ليه كلب. طبعا هو بلوجر طبعا صورته اهي يا كلب. انا وكمان بص للعلم انا واحد من الناس عندي اصدقاء كتير سودانيين ناس شغالين معايا الحمد لله. انا صاحب المكان ناس شغالين معايا مش هو شغالين عندي. احنا كلنا بناخد من طبق واحد. راني في العماره اخواتي السودانيين واصحابي كتير. عندي ناس اصدقاء كتير برضه شغالين معاهم ناس سودانيين كتير. احنا كلنا شعب واحد كلنا اخوات. في العيب اللي احنا نطلع نشتم ايه نقول يا مصري يا كذا يا مصري كذا. لا هو المصري طب في اي مكان في العالم. انا الحمد لله دول اوروبا اشتغلت فيها يعني في اكتر من بلد. دول الخليج برضه في ناس ايه عنصريه شويه بس يعني العبد الفقير الا لما بيجي له حد يفكر بس يتني بركبه لو هو من بلد بركبه. لا عارف معنى اركبه والف بالبلد. بركبه والف بالبلد. المهم يعني بالادب والاحترام. كله راجل من ورا الشيء. راجل من ورا. انت في مشكله بينك وبين شخص او بينك وبين حد ما تعممش. في ناس برضه مش محترمه. ممكن انت الشتيمه اللي بتتكلمها دي وبتشتم بالفاظ مش محترمه. ممكن لا مؤاخذه واحد ايه يجر شكل واحد السوداني ماشي في الشارع ملوش يعني ملوش ذنب. واحد ماشي في الشارع ملوش ذنب يعمل معاه مشكله ليه؟ انت كده اذيت ده. انت قاعد يا باشا ورا الشاشه خلاص عملت الفيديو مؤاخذه وانت مرتاح. ده يتاذي. هو ممكن واحد ايه يشتمونا ليه تعالى يا ابني تاني وهم الاثنين يردوا على بعض في الاخر ايه الاثنين هيتاذوا. اولا الضارب والمضروب خسران. احنا المفروض يعني احنا شعب واحد من بعض كده كده عربيه واحده. يعني يبقى في بيناتنا احترام وتقدير والكلام ده في الطبيعي. ده اللي انا اتعلمته واللي انا اعرفه. لو انت حابب شايف نفسك ذكر تعالى احكيها مع واحد مصري. انت كده يعني انا راجل اللي انا بقى. لو انت ذكر بقى واعمل مصريين ومش مصريين تعالى انت ما تعممش بقى. ما تجيبش ايه السودان كلها كلم فرد كده زي ما انا مثلا عاوز اشتم شخص فرد. مش هروح اعمل راجل على بلد. يعني انت كده كده الحمد لله معروفين. يعني احنا كعالم مصنفين على العالم الحمد لله 13 او 12 على قاره افريقيا. احنا رقم 1 يعني في العرب تما احنا التوب لا مؤاخذه. يعني انت ما تعملش دقه ما توسعهاش قوي. يعني من كتر ما وسعتها جابت هوا. ما توسعهاش قوي وتحترم نفسك. يا ريت ما يعني احنا اخوات. احنا كمصريين يعني لساننا سابقنا. عيب يعني عيب نشتم في بعض على السوشيال ميديا ونشتم بعض ونقل من بعض. يعني عيب. احنا بقول لك انا اخر اليوم ببقى عمرتنا بيتقفل علينا كده. انا واخويا السوداني واخويا السوري واخويا الفلسطيني. انا المره عندي فيها كذا الجنسيه. يعني عندي فلسطيني وعندي سوري وعندي سوداني وعندي يمني. اخر اليوم بابنا بيتقفل علينا كلها بننام لا مؤاخذه في بيت واحد. عيب نشتم بعض. عيب نقل من بعض. وخصوصا للعلم انت بتشتم واحد انت مش قد نكشه. يعني بدايته انت مش قدها. انت اخرك باوله وفي الاخر ترجع تقول اصل جم جنبي اصل نكشوني اصل قال له مين. يعني انت لو دخلت مع القفص مع الاسد ونكشته هيعمل فيك ايه؟ انت فاهم يعني. مش ما ينفعش افسر عشان ما اخدش ايه استرايكات. ترموا نفسكم. ده مش لكل اخوات السودانيين. ده للناس. كم واحد بلوجر اللي فرحان بنفسه وبيلم مشاهدات على قفا اخواتنا المصريين وعلى قفا اخواتنا السودانيين. انت تعمل راجل واحد عامل بيقول لك حاضر يا عم يجي يضرب حد ماسكه. انت ماسك عليه سيديهات لا مؤاخذه منعه يضرب. ما يجي اهلا وسهلا. يجي لو هو يعرف ينفذ ما ينفذ. يعني في واحد راح يتخانق يقول خلي بالك انا جاي اتخانق ولا بيروح يرن امه ويمشي. اللي يقدر يفعل بيفعل. ما
ما بيشورش، ما بيقولش اصل انا هعمل وامنع وسوي. لا تعالى يا ذكر اضرب، ادي الجمل وادي الجمل. مش بيقول لك الجمل طلع النخله، ادي النخله وادي الجمل اطلع. المفروض ده اللي انا اعرفه. بلاش نقل ادبنا على بعض، نحترم بعض، نحترم سن بعض. نحترم برضه ممكن يبقى في اطفال صغيره تتفرج، احنا عربيه واحده. انت تشوفني تبتسم في وشي، انا اشوفك ابتسم في وشي. قال خالص. يعني انا لو لقيت مثلا واحد من جيران السودانيين بيتخانق هعمل من بنها واسيبه؟ والله هقف معاه حتى لو هو اللي غلطان، هقف معاه عشان هو جاري اخويا. ما ينفعش اسيبه حد يمد ايده عليه. احنا كلنا واحد، كلنا اخوات، كلنا اهل. ما ينفعش نشتم بعض، ما ينفعش نقل من بعض، ما ينفعش اصل المصريين كذا، اصل كذا، كلاب، اصل كان، اصل ماني. عيب نشتم بعض، عيب نقل من بعض، ده عيب والله عيب، ما ينفعش. بلاش نعمل رجاله من ورا الشاشه. الراجل معروف هو راجل، والمش راجل معروف هو مش. والكلام على ارض الواقع، كلام من ورا الشاشه. كل واحد عارف تمام بعض، نقدر بعض. انت يا باشا قوي قد الدنيا، بس طالما الحوار مش تبع ناس بتقول تضرب يا عم انا مالي يا عم، خلاص ايش هم يعيش. هو اللي عاوز يخش الخناقه قدها يخشها، ضرب هو بقى ساعتها هو ورزق. تمام، ما يبقاش انا واحد اطلع اشتم اصل احنا موتنا، اصل احنا عملنا. والله كل ده حق. ولو انت يعني في كده كنت هتلاقوا رد فعل مش هتقدروا تسدوا فيه. يعني كنت هتشوفوا رد فعل اللي عمل كده مش كانش هيبقى موجود. اللي هو يقول انا عملت، كان هيبقى ايه؟ بنقرا عليه فتكلم على قدنا، نحترم نفسنا. انا راجل دخلت جيش وفاهم انا بقول ايه. الطبيعي لو انت نكشت عسكري ماشي في الشارع هتتركب، مش بقى ضربت وموت والكلام ده. عسكري يعني مصري انا وهو لو حد شاكل معه وهو لابس الميري يبقى فيها كلام تاني. نحترم بعضينا، نقدر بعض. عيب ده طبعا ايه يعني، ده فيديو هزار بس كل كلامي فيه جد. يا ريت كده احنا كلنا نحترم بعض. انا ليا عملاء عندي والله بتعمل معايا شغل، اخواتي، بعمل معاهم واجب، بقدرهم وبحترمهم. ولو الحاجه لا مؤاخذه القرش هسيبهم لهم 5. تمام، يعني ايه، بنزل لهم من سعرها. مع ان لا مؤاخذه اللي نفخ عندنا الايجارات والكلام ده اخواتنا كلهم اللي جم، بس بنقول ايه كلنا ونشيل بعض. اخر احنا كلنا بلاش نقل من بعض، بلاش نشتم في بعض عشان احنا اهل في بعضينا. وبلاش تمام، بلاش نبقى عاملين زي الاخوات اللي بيدبوا. طبعا لو الفيديو عجبك خدت منه اضغط لايك، وفعل زر الجرس. طبعا انتظر الفيديوهات بتاعتنا. والله عاوز انزل بقى ايه شويه نكش عشوائي، شويه هزار، الكلام ده بلاش ننكش في بعض، بلاش مصريين معروفين بلاش. تمام، زي ما قلت لكم مش تصلي على النبي. احلى مسا عليكم، ويا ريت يعني ما اطلعش اتكلم عن الموضوع ده تاني. انا كده باخد فلوس على الفيديو اللي انت بتشوفه ده، يعني انا قاعد لك. تمام، يلا سلام عليكم.